صباح الخير عليكم. اليوم ندخلوا في اول موضوع تاعنا. لو بروميير سوجي اللي حبيت نهضر عليه هو موضوع تري امبورطون، واللي بهاد لا فيديو نقدروا نعاونوا بزاف ناس. والموضوع هو موضوع الحراقه. فوالا مالوغوزمون الحراقه تاعنا يحرقوا، يريسكيو بحياتهم، وبعد كي يلحقوا لهنايا ما يديروش لي ديمارش تاعهم، ما يجروش باش هكذاك يجيبوا لي بابي تاعهم، يجيب لهم ربي، وما يجروش على رواحتهم، على حقوقهم، يقعدوا يخلوا الناس تتعدى عليهم، يخلوا الناس لي زيكسبلواتي، معناتها الناس يخدموهم بسعر قليل بزاف، يخلوا يسمحوا في رواحتهم وما يجروش على حقوقهم. باسكو مالغري نتايا حراك بصح عندك حقك كإنسان، فهمتني؟ دونك كاين جمعيات يعاونوكم، كاين بزاف حوايج ليكم، كاين بزاف بيبان تقدر تفتح لكم حتى الا كنتو حراقه، باسكو نتوما مالغري تو راكم انسان بني ادم. فوالا هذيك كاين حراقه مساكن عايشين في واحد لا سيتوياسيون فريمون ماشي تاع انسان، ماشي تاع امبوسيبل واحد يماجيني بلي كاين ناس عايشين هكذاك اون بلوس وين في اوروبا تما تحرق باش تعيش في ميزيريا. فوالا دونك ندخلوا في الموضوع. ديجا الحاجه الاولى اللي لازم نديرها كي تلحق لهنا، لازم تحاول تعرف راني نمشي راني اسوفلي. لازم كما يقولوا يفوت تانتيغري. سي كوا لانتيغراسيون؟ هي لازم تعرف المينيموم ومو القليل على هاد البلاد اللي دخلت لها. تعرف اللغه سي تري امبورطون. نتايا كحراق كاين جمعيات وكاين بزاف دي ستركتور اللي يقدروا يعلموك اللغه باطل بلا ما تخلص، ولا ما كاش كامل عندك الانترنت، ولا ما كاش كامل عندك تروح تخرج من هذاك، تخرج من الاحياء والاماكن اللي كاين فيها غير خاوتك العرب. يعني تروح تقعد في قهاوي، ولا تقعد في اماكن، ولا في لي جاردان ودي بارك اكسيتيرا اللي كاين فيهم الناس تاع هاد البلاد، تما القور لا ولا باش تقدر تتعلم هاد اللغه وتفهم واش كاين في هاد البلاد. ابخي واش كاين تانيت؟ دونك قلنا اللغه وكاين لي اسوسياسيون. الحاجه اللي ما على بالهمش بزاف حراقين، كاين دي اسوسياسيون، جمعيات بزاف وبزاف وبزاف يعاونوا الحراقه. فاش يعاونوهم يقدروا يجيبوا لهم افوكا باش هكذا كيديروا لي بابي تاعهم، باش اذا عندهم مشاكل باش الى حقروهم اكسيتيرا. عندهم لا جوريديكسيونيل، عندهم دي جوريست تسقسيهم، يقولوا لك تسقسيهم على كاع توت لي كيستيون qui concerne ta situation. دونك هما يفهموك كامل واش كاين واش ما كاش. كاين يعاونوك على باش تجيب العام نحكوا عليها في موضوع واحد في فيديو واحد اخرى. فوالا كاين يعاونوك على بزاف حوايج، يعاونوك باش يورولك وين تبات وين تاكل، خاطر من حقك تسوليسيتي لو 115 ويبيتوك عندهم سورتو في البرد هذا. مالغري كنت ما عندكش الكوارت بصح من حقك تلقى وين ترقد باش ما تموتش بالبرد، خاطر البلاد هذه برده بزاف. وتاني الماكله ما تاكل باطل اكسيتيرا. دونك دركا نقول لكم لي اسوسياسيون اللي كاينين. انا واش ندير؟ انا نعطي لكم اسامي تاع هاد الجمعيات وانتوما تحوسوا عليهم، كي نعطيكم كاع الجمعيات اللي عندي وانتوما تحوسوا عليهم في جوجل
ومن بعد يقول لك كاع واش يديروا هاد لي زاسوسياسيون بون فاسون. كامل خدمتهم وحده، وهي يعاونوا تو لي ميغران et les réfugiés ou toute personne اللي ما عندهاش الاوراق. كاع الناس اللي ما عندهمش الاوراق ما يهمهمش هما منين جيت، ما يهمهمش اللغه تاعك، وما يهمهمش اعتقاداتك الدينيه. فوالا. بصح سي تري امبورطون تعلموا اللغه، ما تقعدوش هكذايا. لا حبيتو تافونسيو في نيمبورط كال بلاد تروحوا لها، il est très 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 important، مهم جدا اللغه. Voilà. Donc, les associations pour sans-papiers, عندك la CIMADE, CIMADE avec un C, CIMADE. C'est une association qui aide aussi les sans-abri. Donc, elle aide les sans-abri, elle aide pour l'aide juridictionnelle qui m'a قلت لكم. عندكم le secours catholique, secours populaire, c'est pas pareil, mais ils diront le même travail. Médecine sans frontières, c'est une association aussi. France Bénévolat, c'est une association aussi. L'association Emmaüs, l'association Aurore, AURORE, et l'association Saint-Vincent de Paul. Voilà, tout ça, c'est des associations. هادو جمعيات تقدروا تروحوا ليهم يعاونوكم على كل حاجه. نيمبورط كال كيستيون جاتكم في راسكم تقدروا تبوزيوها لهاد الجمعيات. وعندكم aussi les restaurants du cœur. Les restaurants du cœur كاين partout en France. باش هكذاك تاكلوا باطل، تاكلوا تشبعوا. voilà. وكاين d'autres aussi d'autres associations تاع زعما الا كنت نتايا كاري ولا كانت عندك دار اكسيتيرا مي ما عندكش باش تقضي، ما عندكش دراهم اكسيتيرا، هما يعاونوك يعطولك قفه خطره 2 fois par semaine. ils te donnent قفه فوالا فيها الحليب، فيها الخبز، فيها tout ce qu'il te faut باش هكذاك ما تموتش بالشر. فوالا. هذا واش عندي نقول لكم اليوم. وكاين بزاف مواضيع حبيت نحكيهم معكم كونسيرنون خاوتنا الحراقه اللي مالوغوزمون ما يعرفوش حقوقهم. انايا واش ننصحكم كي تجو ما تقعدوش غير مع العرب، ما تقعدوش غير مع الناس تاع لا كوميونيتي تاعكم. حاولوا ما تحشموش بروحتكم، ما يكونش عندكم هذيك العقده، خاطر هما ما عندهمش عقده. القاوري قبلك كيما تكون ما يهموش، فهمتني؟ لازم نتايا برك تكون عندك كونفيونس في روحك وتثق في روحك كيما هو انسان تا انسان. هو راه في بلاده سي نورمال، حتى انت كي تكون في بلادك هو كي يجي لعندك ما يتقنش جدا اللغه تاعك اكسيتيرا. فوالا. دونك ما فيها والو اذا هضرت معاه وما فهمكش مليح ولا ما يهمش، المهم تحاول. وكي دير هكذايا اي كون تو في سا كي تحاول مع الوقت مع لي زاني مع هكذايا راهم يبانوا لك خيوط باش دير كوارتك. بصح كي تقعد غير مع صحاب الجاليه تاعك، صحاب بلادك تاع خاوتك تاع البلاد توسا، ما كرامكش رايح تافونسي. او كونترير كاين اللي رايحين يزيدوا على روحتهم المشاكل ويعيشوا الدل اكثر من اللي كانوا عايشينه في بلادهم. دونك سا سيغ ريان. ما فهمتش الناس هادوما وعلاش جاو، فهمتوا؟ صافي. فوالا. ديروا صحابكم كوير، خالطوهم، تعلموا منهم، تروحوا الجمعيات. حتى وإلى في الجمعيات هادوما حبيتوا زعما تخدموا ولا تقدروا تبروبوزيو لهم ديروا بينيفولا.
تساعدوا، ومن بعد هذاك كي يديروا بينيفولا هما يشوفوكم وناس واحد اخرين يشوفوكم، والناس تولي تعرفكم ويولي يعرفوا الاخلاص تاعكم، يعرفوا بليك فوزات سيريو، يعرفوا بليك فوزات لوايو. ومن بعد الناس يديروا فيكم ثقه، ومن بعد بالك يبروبوزيو لكم كوارت، تعرفوا على طفله ولا تتعرفي على راجل مليح يناسبك وتتزوجوا ديروا حياتكم اكسيتيرا. دونك فوالا واش حبيت نقول لكم، حبيت نقول لكم ما تقعدوش غير مع بعضاكم. فوالا هذه هي. جو بونس كون في التور، جو بونس كو هضرنا على كل حاجه. مازالوا مواضيع بزاف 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 و فوالا هذه هي. راني شويه مرتبكه، جي با لابيتود ندير دي فيديو هكذايا سور يوتيوب. جو نسي با، عطوني رايكم اون كومونتير، قولوا لي واش خص واش ما خص، اسكو عجبتكم ما عجبتكمش، واش لازم نبدل، واش فوالا ما نقدرش نبدل غير صوتي، لا فوا تاعي ما نقدرش نبدلها. Bon, allez, bonne journée et puis à très bientôt, à la prochaine vidéo, Inch'Allah.